بسم الله. بسم الله بسم الله بسم الله. بارطاجيو معنا هذا البث المباشر خوتنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته متتبعينا من جميع الولايات، مرحبا بكم في قناتكم وصفحتكم ومباشرة كما راكم تشوفوا في الصورة محلكم أثاث الثقة. toujours نرحبوا بكم خوتنا، نقول لكم بلي جديد الأثاث المنزلي راهو بقوة، les promotions كبار. درنا لكم des promotions على les tables salle à manger استفادوا العديد، درنا لكم على les salons استفادوا العديد، والان رانا دايرين لكم promotion على les chambres à coucher، وكذلك المستفيدين ان شاء الله راح يكونوا العديد خوتنا. donc نقول لكم ما تضيعوش الفرصة باش يحققوكم les promotions، باش يوصلوكم les notifications تاعنا، باش يوصلكم الجديد خوتنا. نقول لكم ما عليكم فقط بارطاجيونا هذا البث المباشر وتاكتيفيو la cloche هكا باش les notifications كامل تاع البثوث تاعنا وتاع les contenus تاعنا وتاع les articles اللي رانا نحطوهم لكم عفوا كامل يوصلوكم. ناس مستغانم نقول لهم مرحبا بكم، بوعلام حنيش خويا وحبيبي نقول لكم مرحبا بك خويا في هذا البث المباشر. السلام عليكم l'affaire الدور نقول لكم مرحبا بك، الله يبارك بارك الله فيكم. ثم واش عليكم بارطاجيو معنا هذا البث المباشر، وحنا واش علينا اننا نمتعوكم بجديد ان شاء الله. وكذلك خوتنا البث المباشر المسائي راح يكون programmé وهو كامل، ولكن البث المباشر هذا اللي جاي مع الصباح جاي يعني زوج ثلاثة، هذا انتم تكتبوا لنا في les commentaires واش راكم حابين تشوفوا. يعني انسان خاصو لي يقول لي واحد خاصو صالون، يقول لي واحد خاصو table salle à manger، تقول لي في les commentaires وراح كامل ان شاء الله نلبيو طلباتكم ومبتغاكم. même اي واحد عجبته table basse نمدوا له السعر تاعها هكا خويا الحسن. هذه هي خوتنا. donc واش نقول لكم مرحبا بكم في هذا البث المباشر. زيدوا فقط بارطاجونا شوية هذا البث المباشر نوصلوا 100 المتابع ونبداو في الشرح خوتنا. نبداو بجديد les صوالح اللي دخلونا جدد نقول لكم عليهم. par exemple نهضروا على les salons papillon اللي غاب علينا مده طويلة وراهو عاود ولا خوتنا. salon papillon فاخر مراقي سباتي روس détente، واي حاجة تستفادوا منها راح تدوها ب la garantie ان شاء الله. نهضروا على ضمان في ورقة، اي عشان تصرى le salon تاعك تجيب هنا وحنا ريكتيفيوه وحنا ريكليوه. bon عندكم كذلك le salon ماسيليا لعشاق les salons L والناس اللي تحب la forme L. نقول لكم باللي عندنا pas mal de modèles، وانتم تخيروا الموديل اللي عجبكم ونجيبوه لكم حتى لباب الدار. واحد من افخم الموديلات في la forme L خوتنا le salon ماسيليا حاضر معانا. نروحوا نزيدو نشوفوا موديل واحد اخر والمعروف في محل اثاث ثقة واللي تحت اسم Cheval Pro. بالبركة على جميع المستفيدين من هذا le salon ولا même le salon pilote خوتنا، صالون جزائري بامتياز. مستفيدين من هذا الموديل نقدروا نقولوا المئات، ويعني بلا exagération المئات المئات ولما لا الالاف فادوا منه. صالون صلب فخم، صالون دير، صالون اللي تدرس به، صالون اللي ولادك كي يدخلوا للصالون تبقاش تقول لهم اخرجوا، يعني الصالون راهو جديد، الصالون راهو يعني الصالون تاع ضياف. non، هذا الصالون même ولادك يدرسوا فيه باذن الله ما راح يصرى له والو. و en plus de ça راح تدوا معاه la garantie خوتنا. les salons Cheval bien sûr، les socles en hêtre، matelas D 30، التفاصيل هذوما ديباسيناهم. السعر 16 مليون 800، 16 مليون 800. ساعدوكم وندير لكم des prix ما شاء الله، والتوصيل متوفر لجميع الولايات خوتنا. الله يبارك روعه وبارك الله فيكم. واي واحد حاب اي حاجة نقول له اكتب لنا في التعليقات. عندكم كذلك خوتنا هاد la table ronde اللي راكم تشوفوا فيها في الصورة بهاد le socle les tables salle à manger خوتنا، في درنا لكم promotion استفادوا منهم العديد والعديد. وكذلك الان رانا يعني ما زلنا يعني اللي زورنا ويقول لنا يا خوتي ساعدوني في table salle à manger، bien sûr ماناش رايحين نردوه. par exemple هذا الموديل خوتنا اللي دار يعني دار 11 مليون و800، 11 مليون و800 تدي table ronde الرواية الله يبارك كما راكم تشوفوا في الصورة. تقولوا واش من الخشب، ونقول لك le bois hêtre، le bois dur، le bois noble خوتنا. عندكم كذلك هنايا sculpture à main كما راكم تشوفوا في الصورة، sculpture كامل la chaise تاعنا مسكولتيا وبسعر تاع 11 مليون و800، والمساعدة toujours فيها وتخفيف toujours فيها والتوصيل والتركيب حتى الباب الدار toujours فيها. la paire الدور نقول لكم مرحبا بك خاوتنا، هذو المتابعين الاوفياء تاعنا، انا دايرين لكم يعني هدايا رمزية ان شاء الله من ذاك اسبوعية، من ذاك chaque 15 jours. يعني كي نشوفوا واحد هكا راه متفاعل معنا مليح هذيك la période نديروا له هدايا رمزية هكا خاوتنا، باش يعني تكون كاينه concurrence في الصفحة تاعنا، شكون اللي يكون يعني le top fan تاع الاسبوع، ولا احيانا ندير لكم تاع 15 jours، ولما لا ندير لكم top fan تاع شهر هكا، يعني باش كي تخلص la durée تاع شهر يعني نجيب لكم واحد يعني يستفاد من حاجة قيمة، يعني حاجة قيمة. bon نبداو خوتنا les lits. اي واحد راه مستحق un lit نقول لك تبع معايا، تبع معايا les lits. الناس اللي مستحقه les lits نقول لك تبع معايا. خاصك un lit les dimensions 90 sur 1 متر 90، تبع معايا 90 على متر 90، encadrement كامل ب le hêtre، يعني les lits اللي نخدموهم شخصي حاليا. راهم 90 على متر 90 ومخدومين ب le hêtre. La table ronde قلت لكم ال prix تاعها، انا toujours يعني راني نبدا لكم بال prix باش ما تبقاوش تسقسوني على ال prix، باش تسقسوني على واش نوريكم، ماشي غير على ال prix، لان ال prix ساهل négociable ونساعدوكم ونوصلوا لكم وسهل، يعني اتصلوا بينا ماشي مشكل. هذه هي. Bon، les lits يديروا 22، 2 ملايين و200، 2 ملايين و200. في هذا البث المباشر ندير لهم كاع 2 ملايين، ندير لهم كاع 2 ملايين. روح، 2 ملايين خاوتنا في هذا البث المباشر، النقل علينا bien sûr. دوك نوريكم les modèles، سمحوا لنا شوية غاشي راهو عندنا. Bon، عندكم le premier modèle هذا اللي راه في الصوره، عندكم le deuxième modèle هذا جاي capitonné avec des boutons، عندكم le troisième modèle هذا، bon نفسه، عندكم هذا الموديل تاع بيانو في ال blanc، عندكم هذا الموديل خاوتنا toujours en bois hêtre في هذا le tissu، عندكم كذلك هذا الموديل، يعني هذا راهو piano mais في ال marron، يعني نفسه هذا وراهو نفسه هذا راهو هنايا في ال marron، وعندكم هذا وعندكم كامل à panneaux. واش عندنا ثاني؟ دوك نزيدو نشوفوا واش عندنا خاوتنا. عندنا ثاني هذا، كاين هذا ثاني كيف كيف خاوتنا، 2 ملايين في هذا البث المباشر. شخصيا هذا الموديل يعجبني بزاف وبمجرد دخوله يخلص، بمجرد دخوله يخلص. زيدوا فقط بارطاجيو من هذا البث المباشر. الناس اللي خاصها canapé avec des accoudoirs والظهر و coffré وكاع هذوك المميزات، عندنا لكم هذا الموديل خاوتنا toujours en bois hêtre. نخدم لكم في هذوما les articles toujours le hêtre، لانه نقدروا نمد لكم فيه la garantie، يعني نخدم لكم حاجة صلبه و dure و bien finie. هاد le canapé راهو coffré، هذا canapé راهو coffré encadré ب le hêtre capitonnage كيما راكم تشوفوا. السعر تاعو 4 ملايين و600، 4 ملايين و600، ونوصلوا لك احنا ونركبوا لك احنا خاصنا les canapés simples، يعني simple coffré simple. هذو هما عندنا 1 2 3 4 6 10، عندنا كاع هذوما les modèles خاوتنا، واللي عجبكم نساعدكم فيه. فاهمين؟ هذا يدير مليون و900، هذا ماشي كيما هذا، هذا راه فيه les accoudoirs، فيه الظهر، فيه ال capitonnage، هذا يعني لوكس، هذا تقدر ديرو في بلاصة صالون. يعني انسان انا شخصيا ن préférer هذه، يعني ن préférer هذا ال style اللي يعني باش ما ديرش صالون اللي انا نشوفوهم normal، لا لا، دير salon classique simple هكايا، ويعني ما شاء الله يجيك ما شاء الله، و même تقدر تبدل له الشوره تاع ال matelas تاعو كيما تحب. ربي يرزقنا واياكم. تحياتنا من العاصمه، مرحبا بكم ام يوسف، ام جوري، يعني امهات كاع راهم معنا، ام ايمن، كاع الامهات راهم يتابعوا فينا في هذا البث المباشر. Donc les tables cuisine، اي واحد راه خاصته table cuisine كذلك نقول لك تبع معايا. Table cuisine راه بدا نقرب، على بالي بلي بزاف ناس راهم intéressés ب les tables cuisine. عندنا هذا الموديل خاوتنا في six chaises en bois hêtre، نهضروا على خدمة تقريبا 100% بخشب الزان الصلب خوتنا. هذه السعر تاعها 7 ملايين و300 مع النقل والتركيب لجميع الولايات، ونزيدو نساعدوكم خاطنا. هذا l'avantage تاعها انه même ال dessus تاعها هذا اللي راهو الفوقا ومخدوم ب le bois hêtre، يعني هذه دير فيها كلش، يعني هذه ماشي juste تاكل فيها، هذه دير فيها كلش، تطلع فوقها، تقلب الكراس، هذه دير واش حبيت خاطنا. Bon، عندنا هذه طابله presque يعني يقولوا يعني presque plus style scandinave نقدروا نقولوا، ولكن هذه les pieds تاعها كامل en bois hêtre. Par contre ال dessus لا لا، ال dessus هذا ما راهوش en bois hêtre. Par contre الاخرى en bois hêtre، هذه ماشي en bois hêtre، ولكن هذه كيف راكم تشوفوا يعني حطه وليكس. انسان عنده كوزينه صغيرة متحوفه مقلشه وحاب يعني يزيد يتحفها ب table cuisine شابه، عندك هاد la table اللي راح نصيبوا فيها quatre chaises خاوتنا، des pieds en bois hêtre، خدمة vraiment solide. وهذه هي. ونروحوا نزيدو نشوفوا le troisième modèle. هاد le troisième modèle سرير تاع 2 ملايين، oui ماشي مشكل اخت، السرير نتاع 2 ملايين رانا وريناهم كامل، donc نعاودو نقولوا ليهم. عندكم هذه خاوتنا، هذه quatre chaises نفسها الاولى اللي شفتوها في ال marron ولكن في ال quatre chaises. Toujours نهضروا على خدمة ب le bois hêtre، même ال dessus راهو en bois hêtre، وبسعر تاع 6 ملايين و300 فقط، 6 ملايين و300، mais تدي طابله، تدي طابله. عندكم كذلك هذا الموديل. بوعلام حنيش، شريت جوج بلايص، وشحال السعر من فضلك؟ بوعلام حنيش، دوك نلتهب خويا، اصبر عليا دقيقه. عندك هذا الموديل كيف كيف 6 ملايين و800، 6 مليون 800، طابله وعليها الكلام، طابله en bois hêtre في ال quatre chaises، des pieds en hêtre، encadrement en hêtre، bien bien fini، بسعر تاع 6 ملايين و800. وعندكم هذه، الله يبارك، هذه six chaises، يعني كيما شفتوها القدام quatre chaises، هذه six chaises تاعها في la couleur noire. بزاف des commentaires يجونا على des tables salle à manger في la couleur noire، ولكن la disponibilité تاعهم قليله بزاف، يعني ما يتوفروش عندنا في المحل وما يتوفروش في السوق بصفة عامه، خاصة في الصنع المحلي. ولكن هذه المرة وفرنا لكم موديل شباب classe simple بسعر تاع 7 ملايين و300، تدي طابله وعليها الكلام. Les dimensions تاع six chaises راح يكونوا فيهم متر 50 على 80، اما les dimensions تاع ال quatre chaises راح يكونوا ب 100 متر 20 على 80، يعني هادو هما les dimensions standard اللي يجوا فيهم كامل تقريبا كامل les tables cuisine. اذا كانت كاينه différence راح تكون كاينه différence تاع 5 ولا 10 سنتيم فقط. عندكم كذلك هذا الموديل خاوتنا. quatre chaises. Honnête، هذا الموديل بزاف تعجبني la chaise تاعو اللي جاتنا في un style بزاف هايل خوتنا، كيما راكم تشوفوا في الصوره. Toujours le hêtre، يعني ما نبقاش نقول لكم دائما le hêtre، le hêtre، le hêtre، لانه حنا les tables cuisine en bois rouge ما نخدموهمش، ما نقدروش نخدموا لكم حاجة يعني en bois rouge. يعني عفوا، هذه نقدر نمد لك فيها garantie ونقول لك شحال تصرى لها ولا ولي ليا، ولكن en bois rouge pense pas نقدروا، وماشي مشكل. ربما يعني اذا قدرنا نوفروا لكم حاجة en bois rouge qualité وب haute gamme نحن نوفروا لكم، ماشي مشكل. 100 المتابع، زيدوا بارطاجيو معنا هذا البث المباشر. وعندنا اخر موديل اللي هو هذا اللي راهو في الصوره، كيف كيف 6 ملايين و300 مع النقل لجميع الولايات. ونزيدو نسالو، راح نزيدو نشوفوا حاجة اخرى خاوتنا، وراني حاب نوري لكم خويا ويطلع عليا، راني حاب نوري لكم هذا ال porte-chaussures. هذه هي اللي بزاف ناس سقساو عليها، بزاف ناس عجبتهم، ناس ما مش عارفين شنو يخدموا بها. نقول لكم هذه هي normalement اسمها meuble d'entrée، تدار عند الدخلة تاع الدار، mais نقدروا نقولوا عليها meuble chaussures، لان شوف كيما تقدر دير فيها les chaussures تاعك، كيما تقدر ديرها غير عند الدخلة تاع الدار، تعلق فيها les vestes تاعك، تحط فيها واش تسحق، يعني les châles تاعك، عفسه خفيفة تجي بزاف بزاف هايله. Bon، عندكم هنايا bien sûr العفسة الاولى اللي مخدومة على جال هذا ال meuble هي les des étagères خاوتنا. حنا نسميو porte ouvrante avec 1، 2، 3، 4، 5 étagères ب les bas، ست طبقات كاملين خاوتنا، وين تقدروا تستوكيو يعني الصوالح اللي تحقهم كي يجوا خارجين ولا كي يجوا داخلين من الدار. حنا نهضروا على les chaussures، ولكن كاين ناس يستوكي فيهم مع صوالح اخرى. عندكم كذلك هنا خاوتنا، عندكم le dos راهو capitonné، يعني confortable. عندكم كذلك، يعني هذا انا je pense pas داروه على جال ال confort، parce que je pense pas انسان راح يريح هنا باه يريح، فهمنا، زعما باه يروبوزي، à part زعما تكون داخل عيان من الدار، بالك يعني je pense pas، مش كيتش. Mais bon، الظهر راهو capitonné، القاعدة راهي capitonnée باش تريح، تبدل les chaussures تاعك ولا اللي هي. عندكم هنايا يجي فيها يعني comme des tringles هكا تعلقوا فيهم، كاين كاين تعلقوا فيها les vestes تاعكم، يجوا ثلاثة ولا اربعه، كيما يعني احنا نقدروا نعطيوها لك هكا وانت دير فيها واش حبيت. صح، عندكم tiroir تحت، هذاك دار 4 ملايين و600. 4 ملايين و600. وحده. واحد، oui، coffret هذا بلو هذا. Bon خويا، عندكم كذلك tiroir تحت تفتح ب la rail télescopique. نمدوكم لمحه على la quincaillerie كيفاش تجي دايره. هاي لكم هذه par exemple، هذه تعلقها هنايا ويعني تيتيليزيها، تعلق فيها les vestes تاعك ولا parapluie تاعك في الشتا، والله ما على بالي، كل واحد واش يستعمل. اهم حاجة السعر 4 ملايين و800، 4 مليون 800، 4 ملايين و800. Disponible في ال blanc، في ال beige. Moi je pense pas disponible في ال blanc، mais راه disponible في ال beige. Parce que ندو بحال البيج تاعها، هاي لكم البيج تاعها. انا شخصيا عجبتني راه couleur beige اكثر من ال marron، ويعني تولي لكم. انا شخصيا عجبتني هذا couleur. ولينا canapé بنات، canapé قصدك des lits ماشي des canapés. عندنا هكا par exemple هذا الموديل ب2 ملايين فقط، 2 ملايين. ها يجي capitonné في ال rose، encadré bleu hêtre في ال blanc، petit dossier في ال blanc simple، ما فيش بزاف صوالح، وتقدروا تكومبليتيوها ب garde-robe ولا يعني واش يهوى لكم نتوما. قلت لي خويا بوعلام حنيش un lit في deux places. عندنا هذا الموديل خويا بوعلام، هذا الموديل ما عندناش خويا سليم خلفي، سليم خلفي، ما عندناش des tables salon rondes في ال blanche، ما عندناش. هذوما les détails، ما في des tables détaillées بزاف خويا، ما عندناش، عذرا ما عندناش. عندكم خوتنا هذا الموديل خويا بوعلام، عندنا في يعني خويا بوعلام هي من الافضل تقرب لنا المحل، فاهم؟ Mais عندنا هذا الموديل في ال hêtre في ال deux places دار 4 ملايين و300، 4 ملايين و300. خويا حنيش نتهلاو فيك خويا، ارواح تكسرش راسك، ارواح، مرحبا بك في محلك اثاث ثقه. زيد نزيدو نضربو دورة، وين رايحين؟ نشوفو des salons، des tables salle à manger، الفخامه، الابداع، الاتقان. وين نروحو؟ وين نروحو؟ نروحو من هنا ونمتعوكم ان شاء الله، ان شاء الله نمتعوكم خوتنا. نروحو منا نوريو لكم واش عندنا جديد، واش عندنا قديم. ما عندناش قديم خوتنا، عندنا غير جديد حنايا. Donc نوريو لكم واش عندنا جديد لنهار اليوم ان شاء الله خوتنا. نروحو نزيدو نشوف واش عندنا. بارك الله فيكم، بارك الله فيكم. Bon، هذا كم الاخر تاعك la gauche. Les salles à manger، les salles à manger خاوتي، والله شو خاوتنا les salles à manger هذه هي meilleure وحده بيناتنا. انا نقول لك شحال les canapés مع canapé، شحال مع canapé مع semi-coffré. Un lit، قصدك un lit مع semi-coffré، parce que canapé هو اصلا les canapés اللي عندنا يجوا coffret. قصدك un lit مع coffret، lit مع coffret يجيك 3 ملايين، 3 مليون، 3 مليون، وحنا نجيبوه لك هكا lit مع ال coffret تاعو. Bon، meilleure table salle à manger تقدر تستفاد منها هي هذه. بالتالي راح نبوح لكم بالسر، meilleure table salle à manger تقدر تستفاد منها هي هذه بسعر تاع 13 مليون و800. مانيش عارف شكون حط لنا قهوته هنايا. 13 مليون و800، جاية double bas، style ما شاء الله، design رهيب، des chaises classe، des chaises simples، des chaises يعني confortables. يعني نهضروا على confort كبير في هاد la table خاوتنا. كي نجيو نشوفوا يعني les chaises تاعها، دقيقة برك سمحوا لي، ما حبش تخرج. عندكم confort كبير، عندكم هنايا كامل capitonné، même قاعدة capitonnée. عندكم هذا le modèle كذلك فيكينغ بسعر تاع 12 مليون و800، لا لا، السعر تاع 14 مليون و800، 14 مليون 800. طابلو عليها الكلام، طابلو عليها الكلام خاوتنا، بسعر تاع 14 مليون و 800 كما راكم تشوفوا في الصوره. bleu hêtre toujours حاضر معنا، خدمة واتقان وتبري الله يبارك. quatre chaises خاوتنا، عبالكم باللي les tables quatre chaises في الاونة الاخيرة انقرضوا انقرضوا. يعني باش تصيب طابله quatre chaises هكايا carré في هذا le style، في هذا design، يعني je pense تصيبوها غير عندنا باذن الله. مانيش عارف mais ان شاء الله. bon، la table تاعنا بسعر تاع شحال؟ تاع 11 مليون و 800، 11 مليون 800 خاوتنا. quatre chaises capitonnée، même ال dessus تاعها راهو capitonné مقسوم bleu hêtre خاوتنا. يعني خدمة جد مميزة خاوتنا، 11 مليون و 800، ونساعدوكم وندير لكم prix ما شاء الله. ونروح نشوفوا واش عندنا الداخل اليوم، واش عندنا. نطلعوا نزيدوا نضربوا يعني دور على les salons اللي راهم disponibles عندكم هنا. نقول لهم مرحبا بكم، ونزيدوا اليوم نروحوا نشوفوا واش بقى لنا les modèles تاع les tables salle à manger. نروحوا نزيدوا نضربوا طلع على les tables اللي راهم disponibles معنا لنهار اليوم خوتي. سمحوا لي سكات ونبداو بسم الله. عندكم خوتي le salon الانيق، الامير، الامير عفوا، le salon الامير خوتنا، فخامة كبيره، فخامة لا متناهيه. الصالونات اللي تنفرد بهم اثاث ثقه، وشرف كبير لنا ان تكون عندنا مثل هذه التحفة الفنية في المحل تاعنا. كامل خوتنا sculpture en bois hêtre، يعني اللي يختصوا بها الصالونات السورية ويتميزوا بها عن البقيه. كمخه اصلية كما راكم تشوفوا في الصوره، يعني كمخه اصلية ما شاء الله، 3D الله يبارك. تحبوا ديروه بالكمخه ولا تحبوا ديروه uni كيما تحبوا نتوما، يعني هذيك تقلبوها تولي هكا. détail ما شاء الله، يعني détail بزاف هايل في هذا الصالون. حاجة واحدة اخرى، صالون ي demander l'espace بالبزاف. هذا salon géant كبير، ما تقدرش ديرو في appartement، je pense pas عند كاين t'exister appartement تقدر ترفد هذا le salon، غير اذا كانت يعني appartement niveau villa وتكون كبيره، تكون كبيره، يعني تكون بليت تاع bien يكون فيها open space ولا باش تقدر ترفد هذا le salon لانه كبير و géant. bon، ال salon هذا السعر تاعو 26 مليون و800 خاوتنا، 26 مليون و800. من تدي دراهمك واقفين ان شاء الله، parce que ال salon يستاهل وكثر، يجي فيه سبعة بلايص و détail واحد اخر. يعني اي عفسه حابين تعرفوها نقول لكم باللي تواصلوا معنا في بريد الصفحة وان شاء الله رايحين نمتعوكم. خويا لمين، واش تقول لي على les promotions تاعنا اليوم؟ هذه يا خوتنا، خوكم اليمين قال لكم راني عيان. دقيقة، ايوا c'est bon، c'est bon، normalement يجيبوا لينا هكا نتمشاو. الله يبارك، كلشي زوين. منين راكم تتابعوا فينا؟ الناس اللي قالوا لنا كلشي زوين، منين راكم تتابعوا فينا؟ كتبوا لنا منين راكم تتابعوا فينا خاوتنا. bon، نزيدو لكم، واش نزيدو لكم؟ نزيدو لكم les tables salle à manger، نكمل لكم على tables salle à manger اللي راهم disponibles، parce que بزاف ناس سقساونا عليهم. عندنا في ال ovale خوتنا، في ال ovale بهذا la chaise خوتنا. دولي فقط لمحه على هذا la chaise والتصميم تاعها، toujours le hêtre حاضر معانا، من تحتها مربوطة bien comme il faut. يعني la chaise تاعكم راح تكون vraiment solide. عندكم كذلك هذا ال motif هنا كما راكم تشوفوا، un design شباب الله يبارك. عندكم كذلك une table royale خوتنا، toujours le hêtre خوتنا، طابله تاع ملوك ما شاء الله خوتنا، qualité hêtre الله يبارك، qualité hêtre. كي نقولوا يعني qualité hêtre، يعني qualité hêtre. même المصمم هنا يعني طاب بزاف اهمية la finition تاع le bois و la couleur تاع le bois. و même كي تشوفوا القاعده، القاعدة راح تكون vraiment confortable. يعني كي تشوف هكا تقدر تعرف العلو تاع la mousse تاع القاعده، يعني à peu près شحال راهو عالي. وراح تكون كذلك مربوطة ب des rotures هنايا. يعني خاوتنا كي تشوفوا هذوما في la chaise عرفوا بلي راه la chaise تاعكم راهي solide. par contre كاين اللي ما يجيش فيها هذوما، يعني فيها وعليها، فاهميني خاوتي؟ donc toujours نتوما خيروا la table salle à manger واللي يكونوا الكراسة تاعها بزاف solide. هذه السعر تاعها 21 مليون 800. دقيقة ندير لكم لمحه نشوفوا السعر شحال راهو. 16 مليون 800، 16 مليون و 800، 16 مليون 800 مع النقل. التركيب لجميع الولايات خاوتنا. الاسعار ما راهيش ثابته، الاسعار ما راهيش ثابته، ونساعدوكم ندير لكم des prix هبال. الله يبارك. زيد واش تزيدوا تتابعوا معنا. الله يبارك، بارك الله فيكم. كتبوا لنا في التعليقات كذلك واش راكم حابين تشوفوا لنا نهار اليوم. خويا مهداوي، مرحبا بك. الله يحفظك. نزيد نروح نشوفوا واش عندنا في الطابق الاخير. نزيد نروح نشوفوا واش عندنا في الطابق الاخير، واش راهم مخبينا لنا بعض غرف النوم. نشوف شوية les chambres à coucher ونختم لكم البث المباشر اللي ان شاء الله يكون ممتع. حبيت نوريكم فقط بعض الموديلات اللي راهم disponibles، ندير لكم لمحه خفيفه. عندنا la chambre d'Orex خاوتنا، لعشاق خشب الزان والناس اللي تحب la couleur miel، la chambre d'Orex راهي في الخدمه. chambre en hêtre toujours، السعر تاعها جد مناسب خاوتنا، 24 مليون 800، 24 مليون 800. la chambre d'Orex مرفوده على الارض en bois hêtre بهذا ال motif. راح تكون هنا cour avancée mais toujours la rail، راح تكون يعني des portes راح يكونوا coulissantes. عندكم كذلك خاوتنا هنايا des tables de nuit avec deux tiroirs مرفودين على الارض ب capitonnage، encadrement كامل en bois hêtre، 24 مليون و800، نقلا وتركيبا لجميع ولايات الوطن، يعني وين ما كنت نجيبوا لك la chambre تاعك ونركبوها لك. الله يبارك، كلشي زوين. مرحبا بكم خوتنا، وزيدوا قولنا واش راكم حابين تشوفوا، واش راكم حابين تشوفوا خوتنا. المحل كبير، والله غير عييت وانا ندور طالع هابط، donc عندنا محل كبير خوتنا. donc نقول لكم كتبوا لنا واش راكم حابين تشوفوا، راح نمتعوكم. la chambre dressing حاضره معنا. la chambre dressing هذه يعني متعة الأثاث المنزلي المحلي، محلية الصنع 100%، خشب زان. نهضروا على خدمة solide، نهضروا على خدمة dure، نهضروا على خدمة اللي تدوم، نهضروا على خدمة بتصميم أنيق وعصري ومميز. نقول لك كيفاش مميز؟ نقول لك اصبر معايا. donc تشوف كيف وين راهو التميز هنايا. عندك dressing كامل، عندك dressing la voie تاعك تبدلت كيما راك تشوف. عندك هنايا espace pour la tringle، عندك des étagères، عندك des étagères ما شاء الله، عندك des spots الفوقه، يعني même في الظلمة ماكش راح تديرونجا. عندك même هنايا ال dessous تاعها هنايا كيفاش راهو، يعني مخدوم بطريقة بزاف solide، يعني درز مهما يكون البوا تاعك. وعندك هنايا porte ouvrante، porte coulissante عفوا. نشوف واحد، انا نقدر نشوف واش كاين من برا، mais لو كان نخرج وندور ما نقدرش نشوف واش كاين من الداخل. هذه هي اثاث ثقة القليعه، هذه هي. عندكم كذلك خوتنا la coiffeuse، le lit اللي جاي encastré مع dressing تاعكم plus deux tables de nuit، بسعر تاع 31 مليون و800، 31 مليون 800، وانت استفدت من chambre وعليها الكلام خوتنا. اي عفسه عجبتكم ديروا ليها capture d'écran وبعثوا لنا في بريد الصفحه. ما كاش كيفاش نجوزوا على غرف النوم وما نجوز لكمش على la chambre انقرة، هذا التحفة الفنية خاوتنا. الناس اللي تعشق اللوكس، الناس اللي تحب le style moderne في غرف النوم، الناس اللي ما تحبش حاجه، ربما كاين ناس style classique يجيه ممل، يحب حاجة بالدوره، يحب حاجة جديده، يحب حاجة لوكس، هذه من حقه، هذه تبقى اذواق خاوتنا. عندنا لكم la chambre انقره، السعر تاعها 19 مليون و800. بالتالي خاوتنا 19 مليون و800، مخدومة en bois rouge، لمسات جد مميزه، فيها deux portes ouvrantes، deux portes coulissantes خاوتنا avec deux tiroirs تحتها، le lit في la taille standard. عندكم une coiffeuse بزاف باهيه وهايله ب 5 tiroirs خاوتنا، تشعل بال LED، نظره ليليه رهيبه. وهذه هي الثقه، وهذه هو البث المباشر تاعنا نهار اليوم، ان شاء الله يكون نال اعجابكم خاوتنا. واش نقول لكم؟ تابعونا، بارطاجيو معنا هذا البث المباشر. الناس اللي وصلهم هذا ال live نقول لهم بارطاجيوه معنا، ما تبخلوش علينا. كنا toujours يعني رانا toujours متواجدين في القليعه، ولاية تيبازا، حي كركوبه، بجوار مخبر تحاليل الدم. بالنسبة للناس اللي تحب تزورنا، الناس اللي تعذر عليها باش تزورنا ولا ما قدروش تزورنا، نقول لكم تواصلوا معنا في بريد الصفحه، ورانا toujours disponibles في خدمتكم. الناس اللي تحب تحجز ولا تحب تستفسر، نقول لكم الارقام تاعنا راهم في الخدمه. allô oui، يعني عجبتني la chambre الفلانيه، شحال تساعدني فيها؟ شحال توصلها لي؟ هذا ما كان، شحال توصلها لي؟ est-ce que يجي معاها هذه؟ est-ce que تجي معاها هذه؟ est-ce que التوصيل inclus؟ حنا التوصيل نوصلوا 58 ولايه. mais سقسي خويا، استفسر على ال produit تاعك قبل ما تشري، لانك راح تحط دراهم. donc واش نقول لكم خاوتنا؟ ما تردوش، تواصلوا معنا. la garantie toujours فيها، يعني تتصل sans versement sans والو، يعني ما خاسر والو. allô oui، خلوا لي هذا الصالون عجبني في هذه la couleur، في هذا الصالون بالتحديد عجبتني هاد la couleur، امباليوها خلوها لي ليا. قلنا حنايا normal نهضروا معاهم، يمباليوها ويخلوها ليك خويا، هكا باش يكون يعني الصالون باسمك، فهمتني؟ هذه هي خاوتنا، toujours من القليعه، ولاية تيبازا. نحييكم، مرحبا بكم. خزانه تاع ثلاث بيبان، خزانه تاع زوج بيبان، خشب احمر، série زوج بلايص و série بلاصة كل شحال من فضلك؟ خزانه تاع زوج بيبان ولا ثلاثة بيبان خشب احمر شحال تجيك؟ اصبر دوك نقول لك خويا، اسمح لي تشوف، اسمح لي تشوف. صح. عندك خزانه تاع ثلاث بيبان، خزانه تاع ثلاث بيبان خشب احمر، تكون في les environs تاع نقول واحد 8 مليون، 7 مليون هكاك. خزانه تاع جوج بيبان خشب احمر، ثلاثة بيبان، خزانه تاع جوج بيبان خشب احمر. Bon، عندك ثلاثة وتاع زوج تجيك في les environs، يعني les deux يجوك حوالي واحد 12 مليون هكاك، 11 مليون بين زوج، يعني وحده تاع 3 portes، وحده تاع 2 portes. وسرير احمر، سرير زوج بلاصة وسرير بلاصه، سرير زوج بلاصة وسرير زوج بلاصه، السعر تاعو 4 ملايين و500، سرير بلاصة السعر تاعو 2 ملايين، يعني 6 ملايين و500. يعني le total كامل يجيك في les environs تاع 18 مليون. خلينا نديروها 18 مليون، 18 مليون، 18 مليون et demi في محلك اثاث. هذا هو le total اللي يجيك تاع خزانه deux portes، 3 portes، مع les deux places، مع les تاع une place، toujours من محلكم اثاث ثقه. ان شاء الله تكونوا استمتعتوا معنا. ما تضيعوش فرصه، تقدروا تتواصلوا معنا، ديروا capture d'écran وبعثوا لنا وعيونا وتعبونا واتصلوا بينا. رايحين نكونوا ان شاء الله toujours في الخدمة وعند حسن الظن تاعكم. محل اثاث ثقة toujours يرحب بكم وقت ما جيتوا، منين جيتوا، تحبوا تباتوا تباتوا، تحبوا تعشاو تعشاو، toujours راكم في محل تاعكم، مرحبا بكم.